ما أنت بتحسن عملك مع الناس، طول ما أنت بتتعامل بنية طيبة، طول ما أنت ماشي وأنت صافي بالفعل في تعاملاتك، الله ما حيضيعك. فأنت قلتي حاجة مرة مهمة، هل أقدر أسامح وأعرف عشان أتقبل أسامح؟ حقول لك إيوه، أنا حسامح لأني عندي ثقة بالله إنه في اللي حياخد حقي. سلام حبيباتي، روتين اليوم معمر بالطاقة الإيجابية خياتي، وراه متنوع جدا. درت لكم فيديو كيما نقولوا روتين كامل متكامل، نوريكم كيفاش قدرت نعمر كرتونة رمضان. pourtant الزوج تاعي ما عندوش شهرية، نهار خدام نهار لا لا. كيفاش تكوني فحلة في دارك، تكوني مولات بيت، تدبري وتحبري. راح نعطيكم بزاف بزاف افكار، نوريكم مشترياتي، وكذلك اقعدوا معايا حبيبات قلبي للاخر، راح تكتشفوا كامل واش كاين في الفيديو. ما تزابيوش حبيبات قلبي. نقول لكم طمنوني عليكم حبيباتي في التعليقات، قولوا لي راكم ملاح، واش راهو داير فيكم هذا الجو تاع اللي قرب رمضان. الناس راهم يتجاراو مع التنظيفات مع التحضيرات، زاد دخل علينا الناير، بزاف بزاف امورات. المهم حبيباتي قولوا لي راكم مضغوطين ما كنتش مضغوطين، راكم عايشين راحة زعما في بالكم في ديوركم. طمنوني عليكم حبيباتي، وان شاء الله تكونوا ما كنتش تبخلوا على اختكم وحبيبتكم. اكيد ان شاء الله يكونوا يعجبكم الروتينات تاعي، وانا نعرف بلي كل وحده راهي تشجعني بال j'aime والاشتراك، نعرف بلي قلبها ابيض كيما انا، parce que انا حبيبات قلبي كامل قلوبهم ابيض. ان شاء الله نتمنى قناتي يكونوا فيها غير الاخوات اللي قلبهم طيب ولسانهم طيب، ونقعدوا دائما خيات هكا نفيدوا ونستفادوا مع بعض. كما راكم تشوفوا رحت عمرت القهوة تاعي، اكيد دائما نضرب طلع عليها الا كان غلاق تاعها مسخ ولا كانت مسخه قبل ما نعمرها دائما نغسلها. وبناتي راني ندير لهم في ال grenadine هذه يا حبيباتي. وانتم واش راكم ديروا لولادكم، كيفاش راكم تشربوا قهوتكم؟ راهو الحق رمضان، ننسى اللي حاكم عليهم القهوة راه جا اللي طوعنا. انا حاكمه شوية عليا القهوة، parce que غير يضرني راسي نروح نشرب قهوة كحلة، واش يصبرنا على ديك القهوة الكحله. المهم وكم تعرفوا حبيباتي دائما لازم نبدلو هكا الروتين، نبدلو الاجواء في البيت نبدلوها، surtout هكا كي يلحق الشتاء نحب انايا نشري زربيات طابيات، نحب نشري les couvertures لولادي، نشري حتى ليا هكذا كيما نقولوا حاجة جديدة في الدار تبدل لك الجو وتزيد تعطيك طاقة ايجابية، زعما تحسي بلي دارك فيها حاجة جديدة. شفتوا هذاك الشعور. وزيد كي تشرو كوفرتات جداد وكامل، genre تحسوا بالدفا، ماشي كيما كي تكون كوفرتا قديمة. هذه يا حبيباتي هذه ال qualité بزاف شباب تاع الزربيه، كنت شفتو عند الام تاعي وحرنت عليه، حرنت كيما دراري صغار قلت غير درت وحده كيما هي. شوفوا شحال شابه شابه بالبزاف ما شاء الله، وكان السعر تاعها ماهيش غالية بزاف، et pourtant راهم قل منهم. راهم انا العام اللي فات كاين اللي شريتهم غير ب 250، سنة نهار اللي ساومتهم لحقوا حتى 400 الف، خلعت. اما هذه شريتها من واحد البلاصة كانت الام تاعي تنشرات على هذه الاخت 250، imaginez. وكنت شريت في طريقي شريت لبناتي هذوما زوج كوفيرطات هكذا، نحب نفرح بناتي خياتي كي نخرج دائما هكذا يقعدوا يستناو فيا يقولوا لي ماما واش شريتي لنا، ماما شرينا حاجة معاك، مرات نخليهم في الدار مورايا ولا هكا ونكافئهم، نحب نكافئهم و en même temps حاجة cute يفرحوا بيها. وهذه هي كما قلت لكم غير بالقليل خياتي هذوما داروا 100,000 فقط، وانا فرحت بناتي. ندمت كي ما شريتش لبنتي الصغيرة، قلت وقت اخرى كي نطلع من الفوق ونرحل، كي نروح لسكنتي جديدة نفرش لبناتي وبنتي صغيرة تكبر نفرش لهم كامل كيف كيف هكذا يجوهم كامل assorti. قولوا لي نتوما ثاني مهووسين بالفراش كيما انا؟ انا يا صوالح الدار خياتي، الماعن، القشوشي، انا نموت كل حاجة تاع الدار نحبها. هي normalement كامل النساء هكا، الا اللي كاين نساء شي نساء ماهمش مدروكين على الدار، ما راسهم ماشي في بيتهم، تصيبيها ما عندها حاجة بهذو الامور، تنظن والله اعلم. نتوما ثاني خليو لي في التعليقات خياتي est-ce que نتوما ثاني تحبوا الفراشات كي تخرجوا، تحبوا الماعن، خليو لي ارائكم اذا كان عجبكم الذوق تاعي ولا كيفاه. دوكا نجوز معاكم خياتي. رحت درت roulé، انا محتمدته بزاف هذا ال roulé دجاج مع الطاجين الزيتون. تقدروا حبيباتي غير بربع صدر تاع الدجاج وانتم درتوا طبق ما شاء الله. استحفظوا حبيباتي بهذه الفكرة. شوفوا انا حتى الاطباق تاع رمضان خياتي ونكتب واش نقدر ندير هكذا. الورقة وستيلو تساعدنا بالبزاف حبيبات قلبي. قلت لكم شوفوا تقدروا غير بربع سطر ديروا roulé، اذا كانت اكيد افراد العائلة تاعكم ماهمش بزاف كما انا درت زوج les roulés parce que كنت كيما نقولوا انا نحب دائما كي نطيب بزيادة حبيباتي، باش هكذا دائما نستغل وقافي في الكوزينة. درت طبق كيما نقولوا ناكل منه على مرتين، و en même temps راه طبق ما شاء الله. قلت لكم تقدروا ديروه في رمضان، تقدروا ديروه حتى العرضات، راه يحمر لكم الوجه. كاش نهار راني نشارك معكم الوصفة بالتفصيل الممل ان شاء الله. الا تحبوا نبدا ن partager معكم وصفات رمضان قولوا لي، sinon خلوهم حتى رمضان ون partager هم مع خياتي. هذه يا حبيباتي شهيتكم في الجنة، وكان هذا هو احشانه. ودوك نجوزو خياتي للكرتونه رمضان. بالنسبة لكرتونه رمضان كيفاش درت عمرتها، و pourtant الزوج تاعي ماهوش خدام خياتي. شوفوا كانوا كي يتوفروا عندي دراهم، شوفوا اولاتها كنت كي نروح لل supérette شهر جانفي، كيما نشري شهر janvier février وشريت janvier و décembre و novembre، الشهر هذوما اللي قبلهم كنت كل ما نروح نشري كل حاجة بزيادة ونخبي. بصح شوفوا خياتي للامانة كنت نخبي بدون علم الزوج، parce que علاه انا في اليوميات تاعي ناكلوا ال flan، نستعمل الزبدة بزاف، نستعمل بزاف امورات تاع رمضان نستعملهم في العادي. يسمى كي كنت نشريهم زعما مدخلتهم في قضيان الشهر، وهما كنت نخطف فيهم لرمضان. كيما ديكم نستعملهم انا حتى في الايام العادية، ونستعمل اذا كنت نشري للعادي ونزيد معاها ونوفر ونخليها لكرتونه رمضان. بالنسبة كيما نقولوا للاجبان ولا راني مخليتهم لاخر شهر ان شاء الله باذن الله الرحمن الرحيم، وراني نشاركهم معاكم كي نشري. خليت لهم مبلغ مالي اني لايم لهم كيما نقولوا دائما هكا، درت واحد ال budget للاجبان فقط، parce que هذوك حتى اخر لحظة باش نقدروا ان نشريوهم، هي نقدروا نشريو ونخبو، بصح انا خليتهم حتى اخر لحظة. كما راكم تشوفوا حبيبات قلبي هذه هي كرتونة رمضان تاعي. كما نقولوا عمرتها غير بشوي بشوي هكا وما حسيتلهاش. و même كان كي يطيحوا عندي دراهم نبعث بنتي تشري لي غير من الحوانت اللي يكونوا قراب ليا وبدون علم الزوج، parce que الراجل كي يسمع بيك بلي راكي دايرة كرتونة رمضان كيما نقولوا يقول لك كوليها دوك، جبديها دوك وكوليها دوك. اما كي يلحق رمضان ان شاء الله وتبداي تجبدي فيها اكيد راح يرفع لك القبعة، parce que كنتي مراة قدها وقدود. هذه يا حبيباتي كنت خطبت شوية شوية، وما نكذبش على خياتي راني زدت شريت برك ما كنتش صورت، parce que علاه راني ضفت لهم مواد التنظيف وكذلك لوازم الحلويات، راني دوكا بديت ن insister عليهم. خياتي نتمنى ان شاء الله الفيديو هذا يكون نال اعجابكم، متنوع بالنسبة لكم وخذيتوا منه افكار. شوفوا بالنسبة لهذه المدينة ما نكذبش على خياتي كون شريت وحده كبيرة افضل وافضل، جاتني تبان مربيه parce que بديت نجبد بها منها، ما نكذبش على خياتي قعدت en panne كي جبت منها ما عجبتنيش، ماشي كيما تاع كيما نقولوا هكا ال quantité الكبيرة. كنت هذيك la fois وين خرجت نقصت غير تلازيت، كنت منقصه 5 ريتلات من قبل. وال flan كذلك راني شاريه دوكا زوج تاع ال flan، parce que هذوما صور هكذا حبيت نجوزهم غير باش نديرلكم طاقة إيجابية ونحفزكم انكم نقول لكم باللي مهما ما كيش لاحقة في الكرتون رمضان ولا مازال كامل ما بديتيهاش، نقول لك واش تنقصتي كامل راه ليك في الفايدة. هذه يا حبيباتي لحقنا لاخر الفيديو. الى عندكم اي اسئلة خليوا لي بخصوص اي شيء، خليوا لي راني نجاوب عليكم. ولا كنتي جايزة منا وكنتي جديدة نقول لك وضربي طلع في القناة اكيد، ولا عجبك المحتوى مرحبا باختي وحبيبه قلبي في العائلة تاعنا الكريمة. هذه يا حبيباتي تهلاو لي بزاف في رواحكم، ولا راكم حابين تشوفوا مواد التنظيف ومواد لوازم الحلويات اقعدوا restez branchés للقناة، ان شاء الله في الفيديوهات القادمة راح ن partager ها معكم حبيباتي. مع السلامة.